أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما. إخواني الأعزاء وأخواتي الكريمات، هل فهمنا أبناءنا وتلامذتنا؟ أحبائي الشباب، هل فهمناكم؟ نظن نحن الكبار أن أبناء هذا الزمان غريب الأطوار، وبأن زماننا الهادئ الجميل لم يكن يسمح أبدا بتلك السلوكات المشينة القبيحة الصادرة من الأطفال، فنصب غضبنا على كل تصرف غير سوي، ونترحم دائما على الماضي الجميل للجيل الذهبي. لذلك نستشف ونخلص إلى قاعدة، وهي أن أبناء هذا الزمان مساكين وضحايا، ومن ثم يجب أن يكون العطف والرحمة والتفاهم لا السخط ولا الشكوى ولا السلطوية في التعامل، لأن القلق الذي يصاحب تصرفاتهم منبعه في كثير من الأحيان حالة التوتر العام التي يرونها ويشعرون بها من حولهم. لكن كيف نعلل ذلك؟ في زمننا الذي مضى كنا نعيش في بيئة منغلقة، تلفاز صغير ذو لون أسود يحتوي على قانتين أرضيتين يبدأان في وقت معلوم ويغلقان في وقت محدد. قصص الأطفال كانت كذلك محددة، فجميع الأطفال ما يقرؤون مثل ميكي، ماجد، ثم ينتقلون إلى المغامرون الخمس إلى آخره. فالجميع يشاهد نفس الرسوم متحركة، يقصون على بعضهم نفس الحكايات والألغاز والنكت. حتى الألعاب والممارسات الرياضية والرحلات كانت على نمط واحد. كل هذا جعل أمر ضبط نفسية الطفل ومراقبته وتعليمه وتهذيبه أمرا ممكنا. حتى المخاوف والاضطرابات التي كانت تنتاب الطفل جراء تخويفنا له بالغول والغولة وأمثال هذه المسميات كانت مفهومة للكبار، لأنهم بثوها في عقولهم. فما الذي تغير؟ تغير الكثير، ونحن دائم النقد لهذا الجيل بغير حق، ونجمل مظاهر التغير فيما يلي. أولا، ما يتعرض له الطفل من القيم المتضاربة التي يراها وتنتقل إليه عبر الجرعة الإعلامية ووسائل التواصل الاجتماعي الضخمة، والتي تقف كسور عظيم أمام ما نلقنه إياه عن معايير الخير والشر والخطأ والصواب والحلال والحرام وما يصح وما لا يجوز. وأمام هذا التضارب يزيد التزعزع من آمان الطفل وسكينته الروحية في الوقت الذي لا يملك فيه الطفل القدرة على إصدار حكم ناضج على ما يراه. ثانيا، المظهر الثاني، زادت في زماننا هذا نسب الطلاق لأتفه الأسباب، وما تشكل هذه الأزمة في نفسية الطفل من الفقد والاضطراب النفسي بشكل عام، سواء بالانفصال أو الموت. حينئذ يفقد الطفل كثير من الآمان. ثالثا، الكميات المهولة من العنف والوحشية التي يتعرض لها في وسائل الإعلام وألعاب البلايستيشن توقد لديه ميول الشراسة والعنف. ضف أيضا كميات من المثيرات الطبيعية والصناعية من حولنا كالضوضاء والمؤثرات الصوتية والتلوث الطبيعي وغيرها من المؤثرات التي لم نراها في أيامنا. وكذلك مدرس الأمس، والذي كنا نهرب من أمامه لو صادفناه في الشارع رهبة واحتراما له، وبين مدرس اليوم الذين يتعاملون مع الطالب أو التلميذ بمنطق الصفقة، بمعنى أنا أحضر درسا خصوصيا وأعطيك المقابل، أنت تعطيني ما يساعدني على النجاح. فتحطمت القيم المعنوية للمدرس وللطبيب وللموظف العام. فلو صدقنا فعلا واقتنعنا أن أبناءنا ليسوا على ما يرام، فهذا لأنهم مساكين وضحايا، لا لأنهم شياطين. من الوارد أن هذه الحيثيات السالفة الذكر تعرض الطفل لصدمة نفسية وغربة حضارية، مما يؤثر سلبا على سلوكه الشخصي وتصرفاته ومزاجه.
إخواني أخواتي، نحن بحاجة أن نستعيد أبناءنا وتلامذتنا، وذلك بصنع جسر ممتد بيننا وبينهم قائم على تفهم التحديات والعقبات التي يواجهونها والمخاوف التي تظهر في أفقهم دون سخرية أو تهكم أو استفزاز، بمعنى نحاول فهم زمنهم بدلا من أن نستدعي من ذاكرتنا أيامنا وزماننا. إخواني أخواتي، لا زالت تتردد في أذني هذه العبارات التي وردت على كثير من الآباء، وهي: ابني الشخص الوحيد على ظهر الأرض الذي أود أن أراه أفضل مني، أي أسعد مني بأسلوبه وفكره وأحلامه وأمانيه وبتجاربه الخاصة ورؤاه الشخصية وطموحاته التي قد تكون غريبة علي وقتها. إخواني أخواتي، حبنا لأنفسنا يتخفى في كثير من الأحيان خلف أقنعة بريئة من تلك الأقنعة، ذلك القناع الذي يقول: ابني الوحيد الذي أود أن أراه أحسن مني. وللأسف في كثير من الأحيان تكون عبارتنا صادقة، لكن تطبيقها لها خاطئ، تخفي وراءها هدفا ذاتيا بأن يكون ابني نسخة مني. إخواني أخواتي، لبنة أخرى يضيفها المختصون، وهي أن المراهق الذي يشعر بغربة بين أبويه وبعد مسافة بين أفكاره وأفكارهم يكون أكثر تطرفا في سلوكه من ذلك الذي ينشأ في بيئة تعتمد على مبدأ الحوار بين أفراد الأسرة. فسعادة أبنائنا تتأتى من قدرتنا على جعلهم أكثر وعيا في اكتشاف أنفسهم وقراءة جميع جوانب شخصيتهم وإيصالهم الإدراك الحقيقي لمفهوم الاستقلالية الشخصية، وكذلك بنصحهم وإعطائهم المشعال الذي أوقدناه بزيت الخبرة والتجربة، وحذاري من القسوة في تربية الولد ذكرا أو أنثى تحمله على التمرد والدلال فشحة، يعلمه الانحلال والتفسخ الأخلاقي، وفي أحضان كليهما ينمو مشروع الجريمة، ويتوالى الانحراف من بعد ذلك إلى السرقة أو الاغتصاب عند الذكور. أما الانحراف عند الفتيات فله طابع مختلف، فالحنان الناقص يولد عند الفتاة رغبة في الهرب من هذه الأسرة التي تعاني فيها من القسوة والحرمان العاطفي، ويلي ذلك الانحراف الجنسي، حيث تكثر الفتاة من التعارف على الرجال وتقع في أنياب وأضراس عصابات التجارة في الدعارة أو توزيع المخدرات، فتقع تحت طائلة القانون لتلقي العقاب. فإن كانت قاصرة أقل من سن الرشد فمن حسن حظها تجد إعادة تأهيل الذي يزرع في أعماقها الثقة بأنها ستكون إنسانة تحترم القيم الاجتماعية المتفق عليها. وأما إن كانت في سن الرشد فهي ترضخ للعقاب في سجن النساء. إخواني أخواتي، إن نمو الذات لدى أولادنا وتلامذتنا يمر بعدة مراحل مختلفة، كل مرحلة من هذه المراحل تستمد قوتها من المرحلة التي تسبقها، مما يعني أن تقصيرنا في أي مرحلة من تلك المراحل سيتمخذ عنه خلل وتوتر شديدين. والإشكالية أننا نجهل في كثير من الأحيان خصائص كل مرحلة في حياة أبنائنا ومتطلباتها وما تقتضيه من تفاعل منا تجاهها. والخبر المؤسف أن الفشل في بناء مرحلة أولى يستتبعه بناء غير مكتمل. فعلى سبيل المثال، فالأم أو الأب الذي يهمل التعامل مع صغيره في سنه الأول، يعني في مراحله الأولى، لا يتوقع أن تكون العلاقة بينهما فعالة وحيوية في فترة المراهقة. فلا يتوقع الأب أو الأم من الابن أو البنت أن تتخذها صديقة وتسر لها بأسرارها وخبايا نفسها في مرحلة النضج. إخواني أخواتي، تؤكد بعض الدراسات النفسية أن الأطفال التي يسمح لهم بالتعبير عن مشاعرهم
حسنها وسيئها وقبيحها وصوابها بشكل صحيح، يوفر لهم البيئة المشجعة على إظهار تكيفا اجتماعيا كبيرا، وتكون ثقتهم بأنفسهم عالية، مما يجعل من أمر تحملهم المسؤولية مستقبلا أمرا سهلا. في المقابل، الطفل الذي يتعامل مع ذويه وأسرته بكبت ويمنعونه من التعبير عن مشاعره وشخصيته، يكون لديه ميلا للاصطدام مع المجتمع بقوانينه وأعرافه، فيصطدم معه المجتمع بدوره، وربما وصل الأمر إلى النبذ والإقصاء، مما يصيب الطفل باضطرابات نفسية وعصبية. فنرى منهم من مواقف التدمير والعنف والانفعال الحاد والكذب والسرقة كمحاولة للفت أنظارنا. أنا لا أشك في مخزون الحب الذي يحمله كل مربي منا تجاه أبنائه، ولا بنواياه الطيبة في أن يراهم أفضل وأحسن منه، لكن المشكلة تنبع من كوننا لا نتقن التعبير عن مشاعرنا الجميلة تجاه أبنائنا، فنرى أنفسنا دائما في العبوسة الدائمة والصراخ الذي لا ينقطع والتهديد بالعقاب عند أول هفوة أو خطوة يعطي انطباعا لدى أولادنا بأننا في حالة تربص دائم بهم، نتصيد أخطاءهم ونحن في تصورنا أننا نحسن صنعا. وقد أكدت بعض الدراسات النفسية أن الوساوس والأمراض النفسية لدى بعض المرضى كانت ردود أفعال نبتت من مشاعر داخلية مكبوتة بالإثم والشعور بالخطيئة، تكونت في سنوات عمره الأولى عبر تربيته القاسية، وافتقار هذه التربية إلى معاني الرحمة والتودد وغض الطرف والتسامح تجاه الأخطاء، واعتماد مبدأ العقاب القاسي على الأخطاء الصغيرة بدنيا ونفسيا. يخالجني سؤال: كيف أعيد الثقة لابني ولابنتي؟ وبصيغة أخرى، كيف نزرع في أولادنا الثقة بالذات؟ وكيف نتخلص من حدة الخوف والقلق الزائد على أبنائنا؟ من بين هذه الوسائل، الوسيلة الأولى: حب ابنك وابنتك واقبلهما كما هما. ثانيا: قدر جهودهما وإن قل. ثالثا: ثق في قدرات ابنك وابنتك. رابعا: لا تطلق على ابنك لفظ الصغير، لأن في ذلك إحباط وقضاء على قدراته وطمس إمكانياته. خامسا: لا تجعل ابنك أو ابنتك تشعر بأنك تراقبها تتجسس عليها. سادسا: تذكر أن أفضل شيء يفعله الآباء هو الصمت، لأن هناك وقت الصمت فيه أفضل من أي تدخل أو أي موقف. سابعا: اعلم أن كل إنسان يحتاج إلى لمسة حانية، بمعنى إلى حضنك، قبلتك، حوارك وتمشيط شعر ابنتك. واعلم أن البيت الحازم الذي لا يعطي للعاطفة مساحة، نجد في كثير من الأحيان أن البنات اللائي يخرجن من هذا البيت يكن في حالة انحلال وحرمان عاطفي، وبمفهوم مخالفة يحتاجن إلى العاطفة فيبحثن عنها في الخارج. ثامنا: البحث عن حلول لمشاكل ابنك وابنتك بدلا من إلقاء اللوم عليهما. إخواني أخواتي، نحن بحاجة إلى كبح جماح في عالتنا كثيرا، ونسمع ونتعلم ونبدأ بأنفسنا كي نربي ونعلم ونصنع الشخصية ونغرس القيم والمفاهيم ونصحح ما اعوج منها، ونعالج المشكلات النفسية والروحية التي لا يقدر عليها إلا أم عظيمة وأب عظيم ومدرس عظيم ومدرسة عظيمة أمثالكم. وقل ربي زدني علما، سورة طه الآية 115. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. من العبد الفقير إلى الله علي أولاد سلامة، يسألكم الدعاء، والحمد لله رب العالمين.